السلام عليكم. شفنا في فيديو سابق شرح عن ال A/B testing وإيش فوائدها. رابط الفيديو موجود فوق. اليوم راح نشوف كيف باستخدام جوجل اوبتمايز نقدر نطبق A/B testing على موقعنا وكيف نستفيد منها. عشان نتذكر، هذا موقعك الإلكتروني وأنت اوريدي ربطته في جوجل تاج مانجر عن طريق طبقة البيانات. يتم استبدال البيانات بين موقعك الإلكتروني والجوجل تاج مانجر. الجوجل تاج مانجر يزود الجوجل اناليتكس بالبيانات، إحصائيات عن الزوار، كم دخلوا الموقع. ما حطول عليكم. اليوم اللي حنعمله حنربط الجوجل تاج مانجر بأداة جديدة مجانية من جوجل اسمها جوجل اوبتمايز. الهدف من هذا الربط عشان نقدر نحصل على نسختين أو نعمل A/B testing، نحصل على نسختين مختلفة من موقعك الإلكتروني بشكل مبسط. مثلا نفس الموقع الإلكتروني لكن حنغير شيء واحد فقط. مثلا زر اشتري الآن راح يكون بالخلفية الخضراء، علما إنه النسخة الأساسية اللي هي A خلفيتها بيضاء. 50% من العملاء راح يدخلوا على الموقع راح تظهر لهم الشكل الأول، وال50% الآخرين راح يظهر لهم الشكل B. وراح نشغل التجربة اللي هي اسمها A/B testing لمدة 3-4 أيام، وبعد مرور فترة زمنية معينة بنوقف التجربة. جوجل اناليتكس راح يزود جوجل اوبتمايز بتقارير عن العملاء والبيهيفير واعداد الزوار، الكثير من المعلومات اللي راح تفيدنا باتخاذ قرار، بحيث هل نستمر بالتعديل ونعدل الموقع زر اشتري الآن يكون خلفيته لونها أخضر ولا خلفيته أبيض، مين فيهم اللي جاب نتائج أفضل. خلينا ننتقل للتطبيق العملي عشان نشوف كيف نقدر نوصل لهذه النتيجة. بس للتذكير إنه هذه كله تقدر تطبقه بدون ما تحتاج مبرمج معك في الموقع. الآن بننشئ حساب جديد في جوجل اوبتمايز. طبعا احنا بنطبقه بدون الحاجه للمبرمج، لانه احنا اصلا ربطنا الموقع بالجوجل تاج مانجر. هذه احد ميزات الربط بجوجل تاج مانجر. في عندكم فيديو فوق لو تضغطوا عليه تشوفوا شرح تفصيلي عن جوجل تاج مانجر. طيب، بعد ما انشأنا الحساب في جوجل اوبتمايز راح نربطه زي ما شفنا بالشرح بالجوجل اناليتكس. نختار الحساب، تم الربط. الآن هذا الكود اللي موجود هنا هو الكود اللي راح يربط جوجل تاج مانجر بالجوجل اوبتمايز عن طريقه. ننشئ تاج جديد، نسميه جوجل اوبتمايز تاج أو أي اسم آخر. نختار نوع جوجل اوبتمايز، نحط الكونتينر اي دي اللي نسخناه ونربطه بجوجل اناليتكس. نروح ادفانسد ونغير حاجة واحدة فقط، نختار once per page وسيف. هنا راح نلاحظ انه راح نخزن بدون ما نختار تريجر، لانه لسه في تعديل ثاني حنعمله. حنروح على التاج المنشأ مسبقا لجوجل اناليتكس، حنفتحه، نروح على advanced tag sequencing، بعدين fire tag before جوجل اناليتكس، ونختار التاج اللي انشأناه قبل شوي عشان يشتغل قبل الجوجل اناليتكس. سيف. بعد احفظ لنا التغييرات طبعا، لا ننسى في الجوجل تاج مانجر نعمل سبميت. راح تتخزن فيرجن في الجوجل تاج مانجر، نعطيها اسم واضح عشان بعدين نعرف ايش التغيير اللي عملناه. بلش. الآن راح نضيف جوجل كروم اكستنشن اسمها جوجل اوبتمايز. أنا مضافة عندي بس ما هي enabled، راح أعملها enable. هذه اللي راح تفيدني بتعديل الواجهة. بعد ما أضفناها
احنا الآن جاهزين نروح على جوجل اوبتمايز مرة ثانية ونعمل كرييت اي بي تيستينج. نعطيه اسم معبر عشان بعدين لما نرجع له نعرف ايش الاي بي تيستينج اللي عملناها. طبعا في انواع كثيرة من التيستينج. نروح للموقع وننسخ الرابط، نحطه هنا، نختار نوع اي بي تيستينج. في أكثر من نوع، ممكن فيديوهات قادمة نشرح الأنواع والفرق ما بينها. create. الآن أنشأنا ال A/B testing، لازم ننشئ ال variations يعني النسخ المختلفة. هذا الموقع النسخة الأساسية اللي هي النسخة A. مثلا راح أعدل في النص اللي مكتوب في الأعلى أهلا بك، هذا اللي راح أعتمد عليه في ال A/B testing. راح أعمل variation منه، حاط ال variant اسم معبر welcome message. الحين هذه صارت النسخة B. نسخة B zero changes، لسه ما فيها أي changes. نضغط edit. الاكستنشن اللي في جوجل كروم الآن حتساعدنا في التعديل. شوفوا إيش اللي حيحصل الآن. فتح لي الموقع كأنه مع الإديتور. اخترت المكان اللي حغير فيه، ممكن تختار منيو، بutton، زرار، أي حاجة، صورة حتى. ممكن تعدل الإليمنت كتكست أو HTML أو تحذفه. أنا راح أعدل التكست، مثلا نكتب حاجة، مثلا خصم على الطلبات الصباحية مثلا 20%. بعد ما أضفت النص أنا راح أعدل برضو لون النص أو لون خلفية النص بحيث يكون بشكل جذاب. طبعا الآن أنت بتختبر نسختين من الموقع وتشوف أيهما أفضل بناء على النتائج. يعني مش حكاية فتوى، المبرمج يقول لك لا كذا أحلى، الديزاينر يقول لك لا كذا أفضل. إحنا الآن بنختبرها ونشوف حتجيب أي واحدة فيهم حتجيب نتائج أفضل، وهي راح نعتمدها. سيف للتغييرات. الآن هذه النسخة B زي ما قلنا، والنسخة A هي الأساسية. لما حيدخل ناس على يوزرز على الموقع راح يتقسموا بنسبة 50% و50%. طبعا هذه النسبة تقدر تعدلها انت الويت. البيج تارجتنج هذا نتركه زي ما هو، ما نعدل فيه. حتى الاودينس لكل الناس، احنا ينفع برضو نختبر على شريحة معينة من العملاء، مثلا العملاء الجدد، العملاء طيب حنختار الاوبجكتيفز اللي احنا عملناه قبل كده في جوجل اناليتكس. هذا اللي حيعطينا هذا حيساعدنا على اتخاذ القرار. يعني احنا الكونفرجن عندنا هنا مثلا انه اشترى، وصل لصفحه الدفع. فاحنا فيما بعد حنشوف كم واحد وصل لمرحله الدفع واشتروا في المجموعه A وكم واحد في المجموعه B، واللي تكون اكثر هذا يعطينا دليل على انه التصميم كان افضل ويجذب بشكل اكبر. دخلت انا الان الموقع كيوزر بشكل عادي. خلينا نعمل بريفيو. تقدر تشوفه بشكل الموبايل، التابلت، تشوف الموقع كيف يكون شكله. هذا موبايل فيرجن، هذا الويب ريفيو. شفنا كل شيء جاهز، خلاص ما في تعديلات ما في تغييرات. نتوكل على الله ونبدأ التست. الآن بدأ ال A/B testing اللي احنا أنشأناه. لو دخلنا على الموقع كمتصفح جديد الموقع، الظاهر حظي إني أنا كنت في المجموعة A فظهر لي الفيرجن A. باستخدام الديفلوبر تولز تقدر تروح تمسح الكوكيز، لانه جوجل اوبتمايز بيخزن في الكوكيز عندك انك انت في A ولا B. راح اعمل كلير للكوكيز ونجرب نعمل ريفرش، يمكن يكون حظنا حلو ونطلع في المجموعة B ويظهر لنا الديزاين الاخر. ممتاز زي ما انتم شايفين
الآن أنا في مجموعة B. ممكن أرجع أعمل كلير مرة ثانية للكوكيز وأرجع أعمل ريفريش. طبعا الآن أنا بجرب أكون بين ال A وال B، لكن اليوزرز الآن اللي بيدخلوا الموقع فعليا هم بيتقسموا ما بين المجموعتين. في ناس بتظهر لهم A وفي ناس بتظهر لهم B. هنا شايفين ال A/B testing شغال. الريبورتينج أتوقع الآن ما حيكون في بيانات. شوفوا عدد الناس اللايف يوزرز اللي في ال A وفي ال B. تماما ما في بيانات إلى الآن، لسه data populated بس لسه ما هي provided للجوجل اوبتمايز. يعني الآن هي البيانات كلها موجودة في الجوجل اناليتكس، والجوجل اناليتكس زي ما شفنا في الشرح في بداية الفيديو هو اللي بيزود الجوجل اوبتمايز بالديتا. طبعا هذا يحتاج وقت. يعني انت الان المفروض تشغل الاي بي تيستينج لمده 3 4 ايام عشان تعطيك بيانات حقيقيه، وبعدين توقف الاي بي تيستينج وتستعرض الريبورتات وتشوف مين المجموعه الاكبر اللي اشترت من موقعك، وبناء عليها تتخذ قرار وتعدل في الموقع وتعتمد التصميم الجديد. تقدر تعمله لاشياء اخرى غير النص، ممكن تغير الباتنز، تغير اللاي اوت في الويب سايت، كل هذا بدون مبرمج. زي ما انتم شايفين في جوجل اناليتكس في ريبورت خاص لهذا الاي بي تيست اللي حاصل الان. شايفين فوق مكتوب رانينج، بعد ما يخلص حيكون اند. اتمنى منكم تعملوا لايك وسبسكرايب. شكرا للمتابعه، ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا. اكتبوا لنا في الديسكربشن لو في اي افكار او اسئله عندكم. سلام عليكم.